جود مورنينج أطفال الحلوين. اتعلمنا الدرس اللي فات ايه هو صوت حرف الاي اي والاي اي وازاي نقرأ اي كلمة بيهم. واللي محضرش الدرس هتظهر علامة اي فوق، ممكن يتابع الشرح منها. لحظة، انزلوا حالا، حطوا لايك واشتركوا بالقناة وكمان فعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. أطفال الحلوين، يلا نراجع الدرس اللي فات وهو صوت حرفي اي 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 اي. هنشوف سوا مقطع صغير جدا من الدرس. يلا بينا. حرفي الاي اي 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 لما بيجوا في اي كلمة بنطول في صوتهم، يعني الساوند بتاعهم long اي. وفي امثلة كتير زي meet read need keep. في الحصة اللي فاتت اتعلمنا ازاي نقرأ اي كلمة بحرفي الاي اي والاي اي. يلا بينا النهاردة هنتعلم سوا ازاي نكتب اي كلمة بالحرفين دول. اي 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 تنطق ياء ممدودة. يلا ناخد امثلة مع بعض. اطفالي الحلوين، لو انا قلت مي هنا الكلمة دي بصوت حرف ايه؟ برافو عليكم، انا واثقه انكم قلتوا صوت حرف الاي. طب اسمعوا دي، مي مي مي. هنا طولت صوتي في حرف الام وشديت بقي لتحت. مي. لما اطول صوتي في اي حرف احط بعده دبل اي. يلا ناخد امثله عشان نفهمها اكتر. في اف اي اي. ني N E E. C S E E. يلا يا هنا اكتبي دي. دي اي. دي ايه هتنطق دي، لكن انا طولت في صوت حرف الدي وقلت دي، يبقى فيها دبل اي. دي اي اي كده الكتابة الصحيحة بتاعتها. يلا اكتبي مي ان اي اي. واكتبي هي. اتش اي اي. في. اف اي اي. اكسلان، برافو عليكي يا هنا. وانتي كمان يا جنى اكتبي تي. تي اي اي. وكمان اكتبي بي. بي اي اي. كي. كي اي اي. اكسلا جنى، برافو عليكي. طب يا حلوين، لو حبيت اكتب كلمة سين. اس اي ان. ركزي يا حلوة، هل انا قلت سن ولا قلت سين وطولت في صوتها؟ طولت في صوتها يا مس، يبقى هنا هنحط اي اي. برافو عليكي. يلا اكتبيها بالطريقة الصحيحة. اف اي اي ان. يلا كمان اكتبي نيد. ان اي اي دي. كيب. كي اي اي بي. ريد. ار اي اي دي. برافو عليكي، بس فاكرة احنا قلنا ان في صوت تاني مشابه للاي اي. صح يا مس، اي اي. برافو عليكي. هنا بقى الكلمة دي بالاي اي، اصواتهم مشابهة جدا. يلا اكتبيها صح. ار اي اي دي. اكسلا، برافو عليكي.
يلا يا جنى اكتبي feed. FEED. seed. SEAT. meat. MEAT. excellent يا جنى، برافو عليكي. يلا نراجع الدروس اللي فاتت ونقرأ كلمات مع بعض. mean, long, band, sand, wrist, hole. برافو عليكي يا هنا، برافو عليكي يا جنى، ممتازين. يلا بقى يا حلوين، ده واجب النهاردة، حلوا وابعتولي على صفحتي على الفيسبوك الموجودة تحت في الديسكريبشن. وأخيرا وصلنا لفقرة الإهداءات لأطفال الحلوين اللي بيتابعوني. ريماس جمال، إلاف عبد الجليل، إثار عبد الجليل، الشيماء عمرو، عبد الله عمرو، زياد سمير، يوسف حسن، بادي يحيى، يوسف أيمن، مؤمن عقيل، أحمد محمد، طارق بركات، ميسم محمد، أحمد نصر، البراء محمد، رؤى إبراهيم، جنى إبراهيم، أحمد ناصر. الجرس رن والحصة خلصت. بحبكم جدا، أشوفكم في فيديو جديد. باي باي.